عربياتهم بمليارات. عربيات نجوم فريق النادي الاهلي والزمالك هتخليك تحبس انفاسك حرفيا. كهربا معاه اغلى عربيه، وشيكابالا معاه نسخه نادره مفيش منها اتنين في العالم، وعربيه زيزو ب20 مليون، وقفشه فاجئ الجمهور. خليكم معانا واحنا نحكي لكم عن اشهر عربيات نجوم كره القدم. انتوا عارفين ان نجوم الكره في مصر مش بس بيلعبوا بالكوره، لا دول كمان بيلعبوا بالماركات العالميه في العربيات، من اول شيكابالا اللي عربيته مفيش منها غير نسخه واحده في مصر، لحد زيزو اللي عامل اسطول على نفسه، لحد كهربا اللي واخد بنت الهديه وهو راجع من السعوديه. وصدقني لو ركزت في اللي جاي هتتفاجئ من الاسعار. نبدا باول نجم وهو محمود عبد الرازق شيكابالا، واللي قلب السوشيال ميديا لما نزل من عربيه BMW i8. العربيه دي مش بس غاليه، دي شبه تحفه فنيه، ثمنها حوالي 5 مليون جنيه، ومفيش نسخه زيها في مصر. يعني اول ما تشوف العربيه دي في اي مكان اعرف على طول ان شيكا وصل. نيجي بقى لتاني نجم معانا وهو احمد سيد زيزو، وده بقى مش سايب نفسه في حته العربيات خالص. زيزو معاه عربيه BMW X6 ثمنها حوالي 7 مليون ونص، ولسه مكمل ومعاه رينج روفر عربيه ب10 مليون. يعني زيزو راكب ومروق على نفسه بعربيات بحوالي 20 مليون ولسه في عز شبابه. اما لاعب الزمالك احمد فتوح فده قصته مختلفه. فتوح راكب عربيه بنت لبنتاجه وثمنها يوصل ل 11 مليون جنيه، ومعاها رينج روفر كمان ب9 او 10 مليون. وده بقى العربيه اللي عمل بيها الحادثه في الساحل، واللي دفع بسببها تعويض 10 مليون جنيه علشان يخرج من الورطه. يعني فتوح حرفيا عربياته لوحدها قيمتها حوالي 20 مليون جنيه برضه. وعندنا محمد عواد حارس الزمالك اللي سايق عربيه اودي Q2 وثمنها حوالي 3 مليون جنيه، ومعاه كمان اوباما اللي راكب مرسيدس A كلاس وسعرها 4 مليون جنيه. نيجي بقى الكهرباء، اول ما تسمع اسمه لازم تفتكر البنتلي، عربيه ب10 مليون و200 الف جنيه، خدها هديه من السعوديه بعد ما كسب معاهم لقب كاس ولي العهد. ولسه مش مكتفي، معاه عربيه بورش بوكستر حمراء كشفه ثمنها 5 مليون جنيه. يعني كهرباء مروق بحوالي 15 مليون عربيات. اما بقى الكابتن امام عاشور فمعاه مرسيدس GLC 300 ورانج روفر، يعني على طول متشحن على الاخر. واللاعب مروان عطيه معاه مرسيدس. اما كابتن فريق نادي الاهلي الشناوي فبيحب المرسيدس جدا ومعاه عربيه GLC 200 فخمه. قفشه بقى عمل مفاجاه لجمهوره واشترى عربيه بورش جديده موديل 2024 ولسه من كام شهر. وعندك صلاح محسن معاه مرسيدس GLE ثمنها حوالي 6 مليون جنيه. اما اللاعب ايمن اشرف راكب عربيه مرسيدس S كلاس وثمنها 5 مليون جنيه. واللاعب محمد شريف معاه مرسيدس C كلاس حمراء وثمنها 4 مليون. لكن لما نوصل للاعب الاهلي علي معلول فسايق عربيه مرسيدس مايباخ S680، عربيه ثمنها بيبدا من 20 مليون جنيه، ومفيش غير نسخ قليله جدا منها. دي العربيات اللي بيركبها الرؤساء ورجال الاعمال الكبار مش اي حد. يعني يا جماعه لو حسبناها هنلاقي ان عربيات نجوم الاهلي والزمالك مش اقل من ملايين الملايين. الموضوع مش كوره بس، دول شايفين ان العربيات دول بيبقوا لايف ستايل كامل. انت معاك عربيه نوعها ايه وسعرها كام؟